تعالوا نتعلم مع بعض ازاي نحسب الاجمالي التراكمي لو كان عندك الشيت بتاعك فيه وارد وفيه صادر ومحتاج ان انت تحسب الاجمالي التراكمي ليهم. ودوت برضو بينطبق على لو الشيت بتاعك فيه داين ومدين، وهنعمله برضو بالنسبة لو ان الشيت بتاعك فيه اجمالي مبيعات لشهور معينة وانت محتاج الاجمالي التراكمي بتاعه. بس قبل ما نبدأ مع بعض، لو لسه ما اشتركتش معايا في القناة شرفني بالاشتراك ودعمني بلايك لو عجبك الفيديو. نبدأ بالجزئية السهلة وهي الإجمالي التراكمي لمبيعات الشهور. هتلاحظ هنا ايه؟ هنا في عندك الشهور بتاعة السنة وكل شهر فيه مبيعات خاصة بيه. ده كده الإجمالي بتاع المبيعات العادي. نيجي هنا ده الإجمالي التراكمي اللي احنا عايزين نطلعه، فهتلاحظ ان الإجمالي التراكمي في يناير 50. طيب في فبراير هنا كان الإجمالي 100، لكن في الإجمالي التراكمي بقى 150. و150 هنا معناها ان هو جمع لك ال50 زائد ال100، فطلع لك ان احنا في شهر فبراير بعنا 150 لان جمع يناير وجمع فبراير مع بعض، وهكذا. هنعمل بقى المعادلة ديت ازاي بطريقة سهلة. نمسح دوت كده وتعالى هنا كده في الخلية اللي انت عايز يظهر فيها الإجمالي التراكمي واعمل يساوي واكتب فانكشن الخاصة بصم. بعد ما كتبت دالة صم كده اضغط عليها دبل كليك، هتفتح لك قوس، هتختار الخلية اللي فيها الإجمالي وهتضغط من الكيبورد على شيفت وكاف علشان يعمل لك النقطتين اللي فوق بعض. هتلاقيه كتب لك اوتوماتيك نفس الخلية تاني، مفيش مشكلة خالص. اقفل القوس بتاعك. قبل ما تمشي من المعادلة دي روح عند السي2 الأولانية دي وثبتها بF4 علشان يجمع على أساسها واضغط انتر. وتعالى هنا بقى كده وطبق المعادلة. هتلاحظ ان الإجمالي التراكمي ظهر معاك بشكل مظبوط جدا. هنا 50، هنا 150، هنا 170، هنا 200. لو جيت تجمع هتلاقي هنا كده 50 و100 كده 150، 150 و20 170، 170 و30 200. وهنا الإجمالي التراكمي في النهاية خالص كان 713. لو جينا كده نجيب الإجمالي التراكمي أو الإجمالي الخاص بالمبيعات دي كلها 713، يعني انت كده شغلك مظبوط. طب لو الشيت عندك بالشكل ده، كل اللي احنا هنعمله ايه؟ كل اللي احنا هنعمله هنيجي هنا في خلية الإجمالي وهبتدي اجيب الإجمالي بتاع الوارد والصادر او الداين والمدين. فطبيعي هنا الإجمالي ايه؟ الوارد عندي كان 150 والصادر 50، فطبيعي ان الإجمالي هيبقى عبارة عن الوارد ناقص الصادر. يبقى هقف هنا وهكتب يساوي الوارد الخلية دي ناقص الصادر واضغط انتر، وبعدين اطبق المعادلة على كل الرينج بالشكل ده. هيطلع لي الإجمالي اللي موجود قدامك ده. نيجي على الإجمالي التراكمي ونعمل نفس المعادلة اللي احنا عملناها المرة اللي فاتت. هنكتب يساوي وهبتدي اكتب صم، دبل كليك على الفانكشن الخاصة بصم. الرقم الأولاني اللي انت هتختاره هو الإجمالي ده، ومن الكيبورد هتضغط على شيفت وكاف علشان يجيب لك النقطتين اللي فوق بعض. هيكتب لك المعادلة بالشكل ده. هتقفل القوس وما تنساش انك تروح عند الخلية الأولانية دي اللي هي دي 2 وتضغط على F4 عشان تثبتها بحيث ان هو يجمع القيم عليها، ونضغط انتر. وتعالى هنا كده وطبق المعادلة. هتلاحظ ان هو بالفعل طلع لك ايه؟ الإجمالي التراكمي للوارد والصادر اللي موجود عندك. تعالى نتأكد مع بعض. هنا الإجمالي كان 100، فطبيعي ان الإجمالي التراكمي هيكون 100، وهنا 100 كمان، فأصبح 100 زائد 100 هيديني 200. يبقى هنا كده الإجمالي التراكمي 200. طب لو اتنقلنا للخلية التانية طبيعي هيزود 50 اللي موجودة هنا. طيب لو اتنقلنا هنا كان الإجمالي 0 فهتفضل 50. يعني المهم ان حسبة الإجمالي التراكمي بتاعك هتكون مظبوطة جدا وهتمشي بطريقة سهلة وبسيطة. بتمنى ان الدرس النهاردة يكون مفادكم، وبتمنى ان هو يكون سهل وسلس في الفهم. بشكركم جدا على المتابعة واشوفكم في فيديو جديد.